تخيل ان شوية الرمل اللي انت بتدوس عليهم كل يوم ترجع تشتريهم تاني بس بآلاف الدولارات. وده لانه اشباه الموصلات اللي هم المخ او العقل بتوع اي جهاز موجود النهارده بيطلعوا حرفيا من شوية الرملة دول. وطبعا مش اي رمل، احنا بنتكلم على رمل معين اسمه رمل السيليكا، نوع نقي جدا وفي نسبة عالية من ثاني اكسيد السيليكون. رمل السيليكا ده بياخدوه وبيعرضوه لدرجات حرارة مهولة لحد ما يتحول لسيليكون نقي، وبعدين بيتم تشكيله بدقة وبيتقسم لشرايح صغيرة جدا جدا. زمان سنة 1950 الشريحة كانت عبارة عن ترانزستور واحد، وبعدين سنة 1970 شركة انترال طلعت بكل فخر اعلنت انه الشريحة الواحدة بقى فيها 2000 ترانزستور. وبعد الاعلان ده ب30 سنة طلعت تاني بفخر تاني واعلنت انه الشريحة الواحدة بقى فيها حوالي 42 مليون ترانزستور. ولكن